ما تقول لي تشلبت؟ شبيه خبصت التليفون؟ صار ساعة ادور مكان طبقه ماكو. كنت بالكلية، يلا هسه جايك. اقول لك ياب، هي ما طرح زواج، هو كل شيء ما ذب ويانا بالمحل ودا ياخذ النص بالنص. والله ابني ردت افاتحك بالموضوع، بس همزين طلعت منك مو مني. لا يابا، شغل ما بي مستحى، هو شنو كل شهر ياخذ مني 25 مليون؟ هو كل شيء ما ذب بالمحل. ابني اللي تريده مني شنو؟ الشغلة وياك بشهريه. هو هذا المطلوب، بس اني استحي، انت احكي وياه. ابني اخاف العالم تحكي علينا وتقول خلوا عينهم عليه. ياب، كلام الناس لا يصعد ولا ينزل. اتذكر من كان يجينا للمحل ما بجيبه ولا ربع، ياخذ منه كلف على المود يروح ياكل لفه، وهو كان الريزه ما يعرفه، وهسه قام يحكي لي بالملايين. ابني قوم روح قدامي، هسه انا شوية واجيكم. عشيلك شنو بالوان؟ هو بي 12 لون، بس هذا اقوى واحد بيهم، لايق لك. السلام عليكم. اقول لك دايو، تشبيك حالك التليفون ذا تسعد المحل لو رايح؟ وانت شنو دا تحاسبني؟ يا انا بالمحل، لا تنسى حجمك. هيك صار الحكي؟ والله عمي لا تعليق. اي طبعا تقلب وجهك، لان الحقيقة ما تعجبك. اقول لك يا حقيقة هاي، انت ايش قاعد تمسلت؟ شبيك بابا شبيك؟ اما بدهم شوف ابنك. شبيه ابني؟ هو انا جيت درد اسولف وياك على هذا الموضوع، تعال اقعد تعال. يا موضوع وقت صار وانا ما ادري بيه؟ انت شلون ترضاها؟ تاخذ النص بالنص وانت مذاب فلس واحد بالمحل. وانا اقول لك صار لكم فترة مختلفين. اني انسحب. واكثرهم للحق كارهون. تشتغلوا ويانا بشهرية، يعجبك يعجبك، ما يعجبك الباب يفوت جمل. يا اخ هذا تحكي عليه، انت ثلاثة بالبلد ما يعرفوكم، بزودي بتعبي بافكاري سويت صيت للمال اصير. صوتك لا تعلي. حسك ما سمع لك، ترى ادوس عليك والله. 150 مليون اريدهن مال البضاعة الجديدة، انطيتهن لسامي من جيبي. غير هذا الكلام انا ما عندي، وراس الشهر اذا ما وصل الفلوس اصرف وياكم غير تصرف، وضحك العالم كلها عليكم. لك معفن، صرت تسولف بالملايين، انت مين لك فلوس لو مو هذا المحل؟ والله اخوك مهند نصحني، قال لي ذولا خياس وما يتعاشرون، بس والله اني وياك والسفر، خلينا نشوف ليش وقت تظل تقاوم. ويلان بيك ابوك من طردك لان يدري بيك معفن. تمام تمام، هسه اشوف والدي وارجع اخبرك. الله وياك الله وياك. بسلام. اقول لك ياب، هذا الصيني ما يقبل يسوي البضاعة للشحن، يقول على اساس ما وصلت الفلوس. شلون؟ الفلوس من اول ما حطيتها المهر يحولها. يرفض. شنو السالفة؟ والله يابا انا ما ارتاح له، مش كم مرة حذرتك منه، بس لا قام بالدخل. والله يا عم مهند كلامك طلع كله صحيح، بعد ذاك التعب كله طلعوني من المحل. ايش قلت لك العداني يا ابني؟ يلا بعدك صغير، عيش وشوف، لعد شلون تتعلم اذا ما تنصدم بالناس؟ هذا اول درس سجله. اي والله يا عم مهند صدق الحياة تجارب، بس هذا الدرس كان كلش قاسي. ها يا عمو لا تضوج، اذا تحتاج فلوس انا حاضر. مع الاسف عليك عمو، اصلا هذا اليوم كنت محسب له 1000 حساب. لا تنسى ترى المصنع باسمي وعندي فلوس النيران ما تاكل. لعد توكل بالله يا ابني وفتح لك محل. السلام عليكم ابو معتز، خو ما بعدك تطلع حوالات ويا ماها؟ تقولها اول بارحه طلعت وياها 650 مليون، هسه خبرونا من الصين يقولون البضاعة ما يقبل يسلمها الصين لان الفلوس ما مستلم، ودا ادق عليه ما دا يجاوب. الله يعوضك ابو معتز، ترى طق تشوب وقام بالدخل، تلقاه هسه بالمالديف بايطاليا، راحت فلوسك. صدق؟ تسمعني؟ يلا يلا هسه جيت. هاي شكو صاير؟ ايش بيه هذا؟ يا ابي شكو؟ ايش بيه ابويا؟ قوم شيل وديه المستشفى.